اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ في هذا الفيديو جيت نشارك معكم story time ديالي مع الباك، كيفاش دوزت العام، كيفاش دوزت الوطني، كيفاش كان الامتحان. الناس اللي خايفين ما تخافوا ما والو، اليوم جيت نشارك معكم القصة ديالي مع الباك. بصراحة انا دوزت الباك العام اللي فات 2025. وقبل ما نبدا هاد story time بغيت نقول لكم واحد الحاجة بنات والدراري، استمتعوا بوقتكم اكثر وقت ممكن، حيت الايام اللي جاية من بعد الباك راه لا علاقة. الصراحة كانوا الاساتذة ديالنا كيقولوا راه غير غتسالي الباك صافي الحلاوة الحياة غتسالي، حلاوة الباك ولا بحال هكايا. كنت كنقول لا راه غير كيكذبوا، من بعد الباك غنرتاح غنعاس غندير وغندير. والله العظيم غير غتشدوا الباك غتحسوا بواحد الشعور راه ما يمكنش. اهم حاجة هي استمتعوا بوقتكم وضحكوا وعيشوا الحياة. ايوا دابا على بركة الله نبداو قصتنا. نهار الوطني شنو وقع ليا؟ اول حاجة صاحبتي صيفطت لي واحد الصغير قالت لي هذا راه غادي نحتاجو نهار الوطني، المهم غير نقطة ولا نص نقطة، فهمتو. انا مشيت على سعدي وعلي خرجت واحد الصغير اللي كبير كبير بزاف وراه غيبقى ينتشر الفلسفة وال SVT بالضبط. هادشي اللي خرجت انا. البنت صيفطت لي داك التصغير كامل، جمعته في واحد ال PDF. من بعد خاصني مول المكتب اللي غيخرج ليا داك الوراقي مزيانين وغيبداو يصغروا من ليا. ايوا مشيت عند المكتبات اللي حدانا كاملين، حتى واحد ما بغى، قالك داكشي حرام داكشي ما يمكنش. شنو درت؟ عيطت لصاحبتي قلت لها غنتلاقى انا وياك حتى المدرسة، غير باش تعرفوا انا المدرسة ديالي بعيدة بزاف عليا، فهمتوا، كنشد الطوبيس عاد باش كنوصل ليها. صافي مشيت درت طبعتو جيت للدار قطعتو، كنت فرحانة قلت صافي الباك في الجيب، صافي هي هذيك. ايوا جا النهار اللي قبل الباك، تخيلوا معايا ما نعش، بقيت فايقه الليل كله وانا فايقه، كنقول انا دابا غنعس ما كيجينيش النعاس وكرشي كتبقى تضرني انايا، ما عرفتش صراحة واش في قولون العصبي ولا بومزوي، ما عرفتش شنو هاد العجب فيا، ولكن ممكن تكون عندي شي حاجة مهمة كرشي كتبقى تضرني بزاف. بقيت مخلوعه، تخيلوا معايا ما كليت ما نعست ما والو، يعني فايقه انا الليل كامل وانا فايقه. مشيت للمدرسة هكاك فايقه، وصلني بابا مع 7 الصباح، دخلنا. تخيلوا معايا الصدمة الاولى، لقيت راسي جالسة في الطاولة الاولى اللي قدام البيرو. صافي هي هذيك، انا غير في الطاولة الاولى اللي قدام البيرو الصراحة تخلعت بزاف، قلت صافي انا باك انا جيب، وبقيت عارفه ما ندير، تخلعت وكنت ترعد غير بوحديتي، وانا كرشي كتبقى تعكرني كضرني بزاف. صافي هي هذيك، جاو الاساتذة فرقوا علينا الوراقي، قالوا لينا اللي عنده شي تليفون يحطو، اللي عنده شي حاجة يحطها، ما يستعملوا والو. جا المدير وجات اللجنة هكايا، بداو كيقلبونا واحد بواحد كيدوروا علينا. انا الصراحة ما كان عندي لا وراقي لا تليفون لا والو، هذيك الساعة ما جبت لا وراقي لا والو. صافي حطوا لينا ديك المادة، ما عقلتش الصراحة انا وحده دوزنا، المهم حطوها لينا، خدمتها مزيان وخرجت. صافي هذا هو الباك، ما كاين حتى شي حاجة كتخلع. ايوا الاساتذة الصراحة ما حضاوناش مزيان، بقاو راخفين علينا كيقولوا ما تخافوش ما ديروش راه خا وقيته ودايزه. صافي هذا ما كان. وتخيلوا معايا دوزت النهار الاول الثاني والثالث، ها هو الباك سالا، ها حنا سالينا، علاش خايفين، علاش كنترعدوا غير بوحديتنا؟ عاد دازت واحد الاجواء اللي فنه وزويونه. هذا ما كان.